السلام عليكم أعزائي المشاهدين. والله الله ما يقبل، الله ما يقبل ورسوله. نطالب رئيس الوزراء بتقليص رواتب كافة المسؤولين. هنا شو يقول؟ يقول أقص ايده اللي يمد ايده على جيبي او على راتبي. ليش هالاضطهاد؟ نطالب رئيس الوزراء السيد السوداني، هذا الرجل القوي الشجاع، أن يحاول أن يقلص رواتب المسؤولين كافة ويجعلها في نظام واحد. كافي عاد، مو تعبنا؟ والله تعبنا وانشلع قلبنا. كافي عاد، أرجوك أرجوك يا سيدي القائد. العراق ترى تعب، العراق ترى أصبح يئن ويشتكي، ومن تحكي الحقيقة تكون طاقيتك مزروفة.